والو هكذا غير الشمس. Voilà, ريبياتا بريفير. Donc اليوم نهار شباب، on va faire des courses، je vais vous faire une vidéo باش تشوفوا. Bon، راهم يديروا les travaux، ما تقولوش انا ساكنين في خرده برك، راهم يعاودوا un étage، donc هادو les matériaux باش يعاودوا يخدموه. Bref، donc on va faire les achats، نروحوا ل un supermarché، on va voir à peu près le coût de la vie في الروس شحال يسوى وشحال تسوى كل حاجة في les aliments quotidiens، يعني اللي ناكلوا بهم، اللي نسحقوهم الكثر، ونقارنوا مع نتاع الجزائر باش الواحد يعرف شحال ال budget اللي يجيبو معاه dans le cas وين حاب يجي autant que touriste ولا autant qu'étudiant ولا pour immigrer ويتزوج هنا شكون شاف. Voilà، donc à peu près راح تشبه الجولة في جامعه روسية برك. La vidéo هذيك c'était donc في جامعه روسيه، donc dans une université، وهذه ça sera dans un supermarché. Donc ولا حبيتو تشوفوا la vidéo تاع جولة في جامعه روسيه، donc je vais vous mettre le lien dans la description، تلقاوها en bas. Voilà، à tout de suite. Donc مانيش رايح وحدي، يعني رايح مع un certain رضوان، donc c'est un étudiant تاعي algérien يجي معايا. Donc ولا سمعتو une voix تاع un autre algérien، ماشي معناتها راني في الحراش وقلت لكم راني في الروس، c'est juste le deuxième algérien اللي كاين في ال foyer. هيا à tout de suite. Bon، 20 minutes plus tard، toujours en train d'attendre رضوان. راك تعرف les Algériens يقعدوا algériens، donc انا عندي ساعتي avancée كل يوم de 5 minutes، داير فيها الوقت زيادة 5 minutes pour éviter les retards. نهار ما نديرش حسابي، كل يوم داير حسابي على كل حال، mais نهار je fais un petit retard قال au moins عندي هذوك les 5 minutes تاع الساعة يسلكوني au cas où. Donc مازالني نستنى في رضوان. 40 minutes plus tard، toujours. خاي قريب تروح الشمس، شفت انا كانت كامل الشمس من قبيل. هاي الكا نولي باش ما تقوليش بدلت بلاصه. Toujours en train d'attendre رضوان، مازال ما ولاش، مازال ما حبطش من la chambre. Bon، هادي c'est une source d'eau كيما حنا عندنا la source في الجزائر normal. Donc حنا تقدر تحط يا اما قرعه كبيرة تحطها هنا وهاو le robinet، sinon تنحي هذا ولا كانت قرعه اكبر برك. وشنو، pour ne pas gaspiller الماء il faut تدخل دراهم. وين راهم كاتبين؟ هاي لك، donc 2 roubles pour 1 litre. 2 roubles حاب يقول 6 دينار حنا بدراهمنا pour 1 litre. Donc هنا vous avez start، محيه شوية على بها، donc وعندنا stop، وهنا عندنا du gaz. Donc هذا le gaz il est le double تاع اللي مداري يكون داخل الماء، donc pour qu'il soit propre هنا نحطو دراهمنا، وهذوك الدراهم بالك ils servent باش نخدمو les trottoirs ونخدمو الطرق وما نبحروش الماء. En même temps كاين une surveillance de caméra باش ما تكسرش. Voilà une idée اللي نقدروا نطبقوها في بلادنا. Sinon حتى العام الجاي ان شاء الله باش تجي دير la première année تاعك هنايا وتكمل la formation تاعك. Char d'assaut، طونوبيل. لا لا، في الجزائر ماشي هنا. خرجتنا. Donc رانا sur le chemin، بقالنا enfin عندنا واحد une demi-heure de marche. On profite مادام الحال مليح وكذا، parce que dans un mois هكذا كيبدا الثلج والشتا c'est invivable. Donc دوكا نبروفيتيو ونروحو شوية à pied. وفكرني رضوان باللي finalement ما نقريش بكري غدوه حتى ل 11، donc عندنا الوقت نرقدو الصباح. Voilà، donc هنا c'est les endroits à éviter من عند المسلمين، mais الديكور برك un peu spécial، ما تلاقاوش به كل يوم. حتى الواحد يحب يفتح هذوك les robinets يشوف si ça marche ولا لا. طوب علي اخو، شوف هاي ليك هذه. تكيف. Bon، رضوان عنده عادة سيئه وهو الدخان. دوكا كان يمشي به، شوفوا شحال كاين les poubelles، donc à peu près 10 متر بين une poubelle و une autre، même pas 10 متر بالك. هاي لك واحدة اخرى وهاي لك واحدة اخرى لهيك. المهم ما تقدرش، impossible تراطيها، بالك ما تلقاش واش ترمي. Au contraire، وهو واش قال لي؟ قال لي حنا ما والفناش les Algériens، نقعد شايد الدخان انايا كيلومتر وانا نمشي به في طريقي et cetera. Donc finalement ماشي غير les poubelles qui manquent، même العقلية il faut تتبدل. هاي لك، يعني شوف كاين une grande distance بيناتهم، donc كانت كاين وحده في وسطهم واللي هي كام رايحة كامل هكذا ب les poubelles. تسمى هكذا pour faire une ville propre. بصح il faut changer les mentalités تاني، parce que malgré كاع هاد les poubelles رضوان راه في الارض. قال لي والفت من الجزائر جبت هذا. Voilà هي l'idéal على كل حال، واحد ما يتكيفش كامل هكذا، ما يرمي في الارض ما. تبعت لك انا عليهم، طلع اعطيني رايك. OK، ما نعرفش مليح انا في الدار. لا لا، juste تعطيني رايك في الشكل نتاعك. Donc voilà، هادي c'est une banque، donc la direction générale تاع la banque. راكم تسمعوا في اللهجة التونسيه، donc عندنا ضياف جاو يديروا stage تاعهم هنايا pour 3 mois، ربي يوفقهم. Donc راهم يواسوا معنا la visite تاع la ville. حنا كاين le McDo. رضوان، bon انا ما نجيش souvent، donc شحال زعما McDo ب les frites؟ ب les frites تاعنا؟ لا لا، هنا واحد 300 روبل هكذا. هكذا. Barquette de frites و تسمى 300 روب تقدر تجيب واسمها بيبسي و les frites وماكدونالدز Big Mac الكبير كاع. Voilà، donc un McDo، des frites و limonade تاعو تجي واحد 90,000 بدراهمنا حنايا. Bien sûr كاين fiche، كاين حلال، donc اللحم parce que ماشي مذبوح هنا. Donc الخريف au sens propre du terme. شوف الورق تاع الشجر كامل. صح خريف. تمشي فوق طيب بعض رضوان يضحك parce que البنات اللي جازو ما زغلوش، وشارابوفا هو شوية مكتوب في التريكو تاعهم охрана، qui veut dire sécurité، donc زعما هذيك الطفلة راح تعس على رضوان بها حكم الضحك. Охрана ça veut dire sécurité. Donc la cathédrale هادي c'est la troisième plus grande en Russie، مور وحده تاع موسكو وحده تاع سان بيترسبورغ. الناس تجي تصور في enfin معاها وكل شيء. Donc بالك c'est la seule chose grandiose اللي كاين في la ville تاع نوفاتشيركاسك اللي تبع روستوف. والكلاب يجروا مور كل حاجة تمشي، que ce soit vélo ولا moto ولا scooter. Voilà، donc كيما راكم تشوفوا les gens هنا يصوروا بعضاهم، الهيك les couples يصوروا بعضاهم، نعرف لهم يبانوا لكم هام ليك. Voilà parce que c'est quelque chose de grand quand même، حاجة c'est un beau patrimoine. Donc لحقنا لل supermarché، نستناو رضوان تمتم راح au petit coin هذيك الجهة وندخلو تاع les bébés، les couches، les biberons et cetera. هادو ما يهموش بزاف pour le quotidien تاع un citoyen adulte. روسيا باكستان. قول لهم دير بالصفر فيها des promotions، الحاجة اللي تكون بلاكا. Donc رضوان قال لكم حاجة اللي تكون بالصفر فيها promotion، اللي ما فيهاش اللي تجيب الابيض ما فيهاش promotion. Donc c'est la lessive هادي par exemple، elle coûte 400 roubles au lieu de 750. 400 روبل اضربها انت في 3، donc تعطيك 120,000 بدراهمنا، وشوف انت شحال تشد لك. Mais bien sûr كاين des marques، كاين هادو ما فيهمش promotion بالابيض، وهادو ما فيهمش les promotions بالابيض على حساب رضوان. Donc les chaussettes غالية برشا. 70 اضربها في 3، donc 21,000 la paire. احنا نفس ال prix بفلوس تونس معناتها. Mais ça dépend la qualité تاني. تزينه تجيب. Ça dépend la qualité. تحطها في ساقي. البيض pour les sportifs، donc un plateau هاوليك راك تشوف هنا C0، C0 معناتها كبار هما الكبار، ومن بعد C1 شوية تحتهم حتى ل C3 هما الصغار كامل. Donc تلقى بلي le prix يتبدل. Donc راك تشوف هادي تواسي 180 ضربها في 3 كيف كيف باش تعطيك السومه algérienne. Donc par exemple راك تشوف هنا باللي le C2 يسوى 49، تشوف باللي le C1 يسوى 59. علاه؟ Parce que le C1 كبير على le C2. Donc باش تعرف علاش غالي عليه، مرات c'est pas غير la qualité mais c'est تاني la taille تاع البيضة، donc يفلتريوهم على حساب البيض. Mais en gros واحد 150 روبل هكذاك le plateau، اضربوه في 3 donc 45,000. هنا اللحم ماشي حلال، donc à part الكبده، الكبده donc على قول الرسول صلى الله عليه وسلم donc نقدروا ناكلوها حلال à part تاع الحلوف. Donc الكبده نتاع البقرة par exemple ما كانش اليوم، mais تسوا dans les 200 roubles، اللي هي بسومتنا نتاع الجزائر 60000. Donc الحوت راكو تشوفوا السومه ومن بعد vous multipliez par 3 برك. وشنو كاين اللي les 100 غرام وكاين اللي le kilogramme، كيما هنا c'est le kilogramme، كيف كيف هادو les kilogrammes. Voilà 1 litre تاع زيت، bien sûr les prix يتبدلوا sans goût ولا avec goût ولا. Donc 1 litre ب 30000 pois cassés، donc 50 roubles معناتها 15000. هذه كيما الروز، ما شفتهاش بزاف في الجزائر على كل حال، je ne sais pas واسمها، هاي رخيصة بزاف هنا ياكلوها. Donc 25 roubles معناتها 7500. Les huiles، زيت الزيتون. Bon، مقارون عندك toutes les qualités، راك تشوف سما كيما هذا 14 roubles معناتها 4500، فيه 400 غرام. C'est vrai يتعجن شويه، c'est pas de la bonne qualité et cetera، mais voilà باش تدي فكرة برك تاع combien ça coûte. ومن بعد كاين les qualités، راك تشوف كنا في 14 roubles وصلنا ل 80 roubles، كل واحد يشري على حساب مقدوره. Voilà spaghetti كيف كيف، donc 29 roubles. Bon، abordable ماشي abordable، pratiquement قريب كيما في الجزائر ولا ماشي شوية اقل، mais كاين des qualités شوية تلقاهم شوية غالية. وشنو كاين pour les sportifs؟ Toujours كاين le flocon d'avoine، donc الشوفان c'est 12 roubles، donc 3500 بدراهمنا. هذا حنا عندنا، bon، ما يتباعش في sachet هكذا، يتباع dans des boîtes كيما هادو. هما كان عندهم dans des boîtes بصح améliorées، يجي كيما des céréales فيه les fruits وهاوليك. حنا يتباع عندنا غير هكذا ويسوى 30000، هما هذا وراه يسوى à peu près 18000. Donc c'est dommage que un aliment كيما هذا riche en fibres، en protéines، يكون غالي في الجزائر. Donc les sportifs يحبوه بزاف، surtout في القهوة تاع الصباح pour le petit déjeuner. Donc voilà des boîtes اللي حب يدير دولما زيتون et cetera، parce que ما يتباعش بالكيلوات كيما عندنا. Voilà كاين des boîtes هكذا. ما نحكي لكمش كامل les prix، mais راك تشوف نحبس la vidéo de temps à autre باش تقدر تشوف. هنا ما يهمش، c'est les farines كي تحب دير الكاطو، وهادو les épices. Donc voilà dans les environs تاع 50 roubles. حنا عندنا le café، رضوان انت ديتو déjà هذا نسكافي. Donc كيفاش ديروا؟ برك في الماء سخون وتحرك. من 3 zones شغل كرام كما نقولوا حنا. Voilà، donc 30000 باش تستقهوى به كيما انا. تسخن genre الماء، تسخن الماء وتحطو لداخل. Donc تستعمل الماء سخون، تحطو وتحرك برك. انا j'utilise plutôt le thé، donc مع نحب كيما هذيك flocons d'avoine نخلطو مع les fruits والتمر وشوية عسل وناخذ معاه un thé. Donc le thé دوك نشوفو. Donc bien sûr عندك des marques وكاين des grandes quantités اللي يشدو لك longtemps كيما هنا. Ça dépend si c'est du thé vert ولا، donc كيما هذا green، donc c'est du thé vert، donc à peu près 100000، عندك 100 paquets، شغل 1000 راك الواحد. من بعد غالي رخيص، قلت لك كاين les qualités، كاين tous les prix وكل الانواع. وباش تستقهوى donc هام ليك les biscuits وال gâteau اللي ما يحبش، اللي n'est pas sportif. Donc كاين pour tous les prix تاني، راك تشوف 30000، بيمو ب20000، 41 معناتها 12000، 6000 et cetera. واش رضوان؟ صباح الخير. روز جزنا مقبله وما. Donc راك تشوف تاع 3 كيلو هكذا 15، donc شحال نقول لك، 15000 في 3، donc تجي 45000 شوية زيادة عليها، وعندك 3 كيلو، donc راك à l'aise. Bien sûr وما يبداو les qualités، راك تشوف هذا ما فيهش même pas كيلو 92، وكاين باسماتي راك تشوف ها 100 و 170، ça dépend la qualité que vous voulez، mais abordable يعني ماشي. شفنا الروز، المقارون، سباغيتي. Donc العدس، كسكس. كسكس اللي يعرف يطيبو قال لك 5 minutes يطيب en 5 minutes. Donc 50 roubles معناتها 15,000. C'est sûr بلي la quantité صغيره، mais هاي اللوبيا، حميصه. Donc الملح 9 roubles باطل، معناتها 3000 بدراهمنا. Bien sûr نضربوا كل يوم في ثلاثة باش ما نقعدوش نبحروا في الوقت في هذا الشيء. Donc le sucre 33 roubles، 1 كيلوغرام 33 roubles. بيبسي، ميريندا، سيفن اب 64. Donc هم دايرين لهم remise، كانت 99 على حسابهم، 64 roubles، غالية شوية par rapport للجزائر. Donc 18,000 هذه بلا remise تجيك 18,000، mais le goût ماشي le même باش نتفاهموا. Bon هنا عندك اللي تكون راح تديهم معاك كي تكون داخل للجزائر ولا. Donc voilà، c'est à peu près le chocolat de qualité. Bon كاين le chocolat russe، pas obligatoirement، c'est-à-dire la qualité اللي نعرفوها حنا اللي مدارين نشرو في l'aéroport كيما Lindt و Ferrero Rocher et cetera. نصور بالعقل باش تشوفوا les prix و vous multipliez fois 3. Bon هادو صغار. Chocolat russe traditionnel. Chocolat russe traditionnel فيها مرتوشكا مرسومه لداخل، هذيك شغل poupée russe، مراة حجابيه. استنى تشوف Kinder Bueno، هاي لك هذا c'est le chocolat russe traditionnel اللي مشهورين بها هما. نعم كاين en petites barquettes، بنينه ماشي بنينه، c'est des goûts، c'est juste que. Bon les sauces tomates كيما هادي 20,000 بدراهمنا. شنو زيد؟ هاي لك اللوبيا اللي كنت تحوس عليها. هاي اللوبيا. ودوكا نشوفو les fruits et légumes شحال راهم يديرو. Alors تفاح 59 وكاين 63، ال banane 49، بطيخ 120، cantaloupe 55، les tomates 40 roubles، الخيار 49، اضرب في ثلاثة ياك. Donc بطاطا 19 كاين 16 الكيلو، البصل 38، زرودية 33. Voilà العنب 119 بدات تخرج la saison تاعو. وهنا les saucissons اللي حنا خاطينا وخاطيهم. ودوك نروحو نشوفو الخبز الهيكا. Kilo de bananes، donc هام les bananes مكتوب 11 لتحت ومكتوب le prix تاعهم. كنحطوهم في الميزان يوزن، نكليكو على 11 خرج على حسب السومه تاعهم يعطيك ال ticket تاعك اللي تحاسب به في la caisse. عندنا في الجزائر normalement هذه ماشي partout. Donc pistaches، مكسرات، هاو التمر. Donc les limonades تاني كاين bas prix، ماشي كيما كنا نشوفو بيبسي وكذا، كاين les qualités les locales يتباعو un peu moins cher، راك تشوف 24 roubles، وكاين حتى ال 17 على كل حال. Donc الخبز تاني عندك tous les types، toutes les sortes، او كيما تاعنا غالي شوية 21 roubles. كاين هذا السوري donc 29 roubles، بصح كبير شوية فيه زوج لداخل وكبار، كي تحلهم تلقاهم كبار. 26 هذا اللي يستعملوه بزاف على كل حال، donc 24 roubles. الخبز غالي بزاف، مليحة السبه باش نقصوا la consommation تاع الخبز تاعنا. شبيه الخبز par rapport عندنا في تونس. Voilà كاين. Du pain complet تلقاه شوية كحل par rapport الاخر. Donc les différents fromages, les saucisses. Bon هنا bien sûr كاين حلال وكاين، شوف اللي فيهم الخضر en général تلقى فيه حلال 300 غرام. Ça dépend les prix، كاين ب 100 كاين ب 70. هنا une autre sorte هاي ليك. كاين اللي حلال voilà تقدر تاكل ماشي كلش، mais plus تاع عفايس حلال. كاين les grands magasins faut que تروح اكثر من هكذا باش تلقى اللحم حلال والدجاج حلال et cetera. Donc هنا c'est les fromages، الزبدة، les produits laitiers en général. كاين تاع الطياب ما يسوى والو، هاوليك 7 roubles ما عنده حتى بنه بصح، والاخرين ça dépend كل واحد بسومتو. Donc راك تشوف un paquet تاع 10 هذا. وهنا le lait bon هاوليك كي تشري تاع شكاير 32 وتزيد في les qualités 51 47، وكاين تاع القرع bon mayonnaise et cetera. هادو ما يهموش بزاف، انا حبيت نبازي surtout على les produits de tous les jours، يعني اللي يستعملهم الانسان بزاف. شوية le surgelé عفايس congelés واش عندهم، donc الحوت en général شحال سمتو et cetera، باش الروز والمقارون هذاك مع من ديرهم vu que ما كاش بزاف حلال il faut compenser بالحوت. نشوفوا les prix تاعهم à tout de suite. عندك كوكتيل في à peu près toutes les sortes، donc les moules و des tranches تاع sépia و calamar et cetera. Donc 250 الكيلو اللي هي 75,000، 220. Donc 13 les 100 غرام مكتوب تحتها 100 غرام ماشي كيلو. Faut faire attention كي تكون السومه ناقصه هكذا. 150. Les crevettes ça va abordable 60,000. Bien sûr royal 210,000. وهذه elle est rare حنا عندنا في الجزائر على كل حال 330,000. Donc les yaourts شوية غاليين كاعنا، bon ça dépend غالي ماشي غالي في الجزائر ما راهمش هكذا على كل حال. 14 roubles 21 roubles. هادو c'est des extras ماشي الوجبة الاساسية نتاعك. Donc ودرك on passe à la caisse. Ce qu'il faut savoir c'est que le tabac bon مخبيينو لهيك ما يبانش، راك تشوفهم كاتبين tabac بالروسيه، ومن بعد كي تقول لها حبيت تفتح لك la fenêtre donc تشوف كامل les sortes. هنا هم ليكم مخبيين داخل هادوما الخزانات، ما تفتح لك وتخير اللي حبيت. Donc ما يديروش la pub للدخان. Je trouve بلي حاجة مليحة بالك تشجع رضوان باش يحبس الدخان. Donc les sacs à peu près 5 roubles معناتها 1500 le sac. En général الواحد عنده des sacs كيما هادوما يجيبهم معاه من الجزائر، يجيب معاه douzaine ولا ما نعرف، و sinon sac à dos. Donc parce que à la longue تشري بزاف هادوما c'est du gaspillage parce que ما تستعملهمش ومن بعد في الدار ترميهم. Donc تجيب معاك sac à dos ça coûte rien وحط فيه douzaine ك parce que هنا les sacs donc تخلصهم. حنا الدخان يواسيو لك ب tabac journaux، يبداو ب tabac donc باش يواسيو la pub في الجزائر قبل les journaux قبل كلش زعما cosmétique. OK. روح اخرج روح يا اخي ما حتشري tabac شاطر. Donc on fait le tour، ما بنتش بزاف في هاد la vidéo، بانو les rayons surtout. Donc on va récupérer le sac à dos تاعنا في des casiers normaux كيما اللي عندنا في الجزائر، ما rien de sorcier. واحد النهار خليت المفتاح هنايا في نسيتو في الباب، كنت لاتي نقصر خليت المفتاح لاصق في الباب ورحت. Donc كي جيت ما قدرتش ما لقيتوش، انا عم بالي بحرته لداخل، donc بديت نحوس عليه et cetera. Donc كاين هنا une porte هذه تاع la sécurité juste à côté هنايا. كي شافوا في la caméra كاين des caméras والله ما على بالي وين elle est située، ماهيش تبان كامل. هايديك شافوا بلي واحد خلى المفتاح لتما وخلى دوزانو، ils ont remarqué دخلوه لداخل البيت. Donc كي جيت قالوا لي وصف لنا ال sac تاعك sac à dos، وصفته لهم. عاودوا عطاوه لي، vérifiاو في الكاميرا بلي انا اللي خليته. Donc comme quoi مليحة la sécurité, la technologie surtout. Voilà. Donc c'était tout pour moi. On a fait une vidéo وين شفنا فيها les différents prix وشحال تسوى الحياة في الروس. J'espère que فادتكم شوية. À la prochaine et دا c'est Daniel.